يا صباح الهنا. النهاردة مش فيديو عادي، النهاردة استضافة VIP. في ضيفة كانت غايبة عني بقالها فترة. النهاردة الست رايقة رجعت وانا واقفة عند الباب ماسكة قلبي بإيديا وبقول لها اتأخرتي قوي يا أنا، بس والله لسه بحبك. لو كنت زيي ومريتي بأيام فقدتي فيها نفسك وروحك وخفة ضلك، الفيديو ده ليكي، الفيديو ده عنك، الفيديو ده انتي. عارفة لما تبقي ماشية وسط زحمة الحياة وتنسي انك كنت بتحبي الصبح والقهوة والورد والسلام والراحة؟ ده حصل معايا. الست الرايقة جوايا كانت بتخبط، بس انا كنت سايبة المزيكا تعلي والمهام تزيد والمطالب تكبر والالتزامات تزيد، لحد ما في يوم صحيت الصبح لقيت نفسي مش قادرة اضحك ولا حتى اسمي ولا حتى اقف قدام المراية واقول انا حلوة زي ما انا. عرفت وقتها ان الست الرايقة مشيت. ايوه، انا اللي رجعتها، بس مش بالحيلة ولا بالعافية. رجعتها لما بطلت اكون قاسية على نفسي. قلت لنفسي انا هبقى حنينة عليكي وهطبطب عليكي وهرجع الست الرايقة اللي جواكي. بدأت اتكلم معاها واقول لها انت تعبتي؟ طب تعالي احضنك شوية. بدأت اقفل تليفوني واستغنى عن التواصل الاجتماعي والدوشة والنت ودوشته واسمع لصوتي اللي جوايا. بدأت اقول اذكار الصباح، مش علشان اخلصهم، لا، علشان اتنفس بيهم. كنت كل يوم اقول اللهم اجعلني من الذين اذا احسنوا استبشروا واذا اساءوا استغفروا، استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليك. بقيت اطبطب عليها، اهزر معاها، اضحك وانا لابسه البيجامه ومش فارق معايا شكل شعري المنكوش ولا شكل مش مترتب. اهم حاجه ان انا ونفس الرايقه والست الرايقه اللي جوايا متصالحين. رجعت الست الرايقه لما رجعت الامان لنفسي. خديها في حضنك، بس مش بالكلام، لا بالفعل. اعملي لنفسك كوباية قهوة زي ما اتفقنا وزي ما بنتفق كل مرة، او كوباية شاي بالنعناع، او حتى كوباية مية باردة، ونعنشيها كده بشرايح ليمون او شرايح خيار او حتة نعناع، وشيلي الملامة من على كتافك. قولي لها البيت نور بنورك وبرجوعك يا انا، وحشتيني وحقك عليا. اعملي لها جو، افتحي كشاف الموبايل واعملي حفلة رايقة او شمعة صغيرة. اسمعي ورد انت بتحبيه وقولي سبحان الله وبحمده 100 مرة بصوت هادي وابتسمي. الست الرايقة جواكي مش بتحتاج تصريح، بس بتحتاج إذن منك عشان تعيش براحتها. ما تسيبيهاش تروح تاني، لأن وجودها سلام، وجودها حب، وجودها أنا عايشة علشان أعيش، مش أدور على رضا الناس. لو كنت بتسمعي لحد هنا فده معناه انك انت كمان الرايقة اللي جواكي صحيت. ابعت لها رسالة، اكتبي لنفسك نوتة صغيرة وقولي فيها انا بحبك وهفضل افتكرك لما تنسي نفسك. وخدي وعد من النهاردة، مش هنسى الست الرايقة اللي جوايا ومش هطردها تاني من قلبي، انا هتمسك بيها على قد ما اقدر. الرايقة هي اللي لما تفتكر تقول اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك، بتحس إنها بتتسند على السما شوية. الرايقة مش لبس ولا فلوس ولا عدد لايكات ولا كومنتات. الرايقة بتبدأ لما تقرري إنك تستاهلي تكوني بخير حتى من غير سبب. عارفة اللحظة اللي بتقعدي فيها ساكتة كده وتحسي بهدوء مفاجئ؟ ده مش فراغ، ده حضور ورجوع الست الرايقة. وساعتها تقولي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، وتحسي كأن قلبك بينام جوه حضن الدنيا. خليكي حنينة على نفسك. عارفة ليه؟ علشان الست الرايقة ما بتحبش الأجواء الحربية، بتطلع لما تطمني، لما تحس انك مأمنة نفسك وانك مش هتسيبي نفسك لوحدك.
خدي نفس دلوقتي وقولي في سرك أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، وشوفي قلبك هيهدى ازاي. بصي، الست الرايقة مش لازم تبقى لابسة أبيض وقاعدة على البحر بتشرب عصير فريش، ممكن تكون في المطبخ وسط الزعيق وبتضحك على نفسها عشان نسيت الرز على النار. ممكن تعيط بس تطبطب على نفسها وتقول أنا كويسة وهبقى أحسن، لأن عندي يقين في الله. طول ما أنا عايشة، طول ما ربنا إن شاء الله هيديني القوة وهيديني السكينة وهيديني راحة البال وهيديني الطمأنينة، طول ما أنا عندي حسن ظن ويقين في الله بأن النهاردة هيكون يوم جميل. النهاردة وبكرة وبعده وكل أيامي وأيامكم هتكون جميلة ببركة رضا ربنا علينا، وطول ما أذكارك ملازماكي طول ما بركة ربنا معاكي. صدقيني مش هتلاقي أحلى ولا أحسن من اختيارات ربنا لحياتك. كل حاجة هتحصل هتعرفي إنها بتصب لصالحك، حتى لو انت مش فاهمة ولا مستوعبة ده دلوقتي ومش مدركة وقتها، كن كل الخير وكل الأمر وعين العطاء كانت في الأمور اللي بتحصل دلوقتي وانت حاسة إن هي مش في صالحك. امشي كده في معية الله، وامشي في حفظ الله، وامشي وانت جواكي سلام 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 ان احنا عايشين بأقدار الله. أقداره نافذة هتقع بس نعيشها برضا وبسلام وبراحة. خليكي عايشة كده بالست الرايقة. أنا وانتو آخر روقان. بدأنا اهو بكتاب ندعم نفسنا بيه، شوية نقرأ في كتاب، شوية نقول أذكار، نشرب الشاي بالنعناع، مرة قهوة مرة شاي. غيري ونوعي في حياتك، صدقيني يومنا هيبقى جميل، يومنا هيكون متنوع ومتبدل ما بين أذكار وقراءة قرآن، ما بين قهوة وما بين شاي، ما بين قراءة في المصحف، ما بين أو قراءة في كتاب يدعمنا نفسيا ويدينا طاقة وباور كده ويحسسنا كده بالسلام النفسي ورجوع الست الرايقة. طيب لو الفيديو ده حسسك ولو شوية صغيرة انك حسيتي بان الست الرايقة بدأت ترجعلك وفتحت لها الباب ولقيتيها قدامك وفرحتي، فاعملي لايك وسيبيلي تعليق تقولي لي فيه ها فتحت الباب ولا لسه؟ فتحت الباب لقيتيها واقفة؟ وايه اول حاجة هتقربي منها علشان تكوني ست رايقة؟ وايه اكتر ذكر هتقولي في يومك علشان ترجعي الست الرايقة؟ اوعي تنسي راحتك مش رفاهية، راحتك حقك. اوعي تنسي تصلي على النبي كتير، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ولون اخضر تزرعي نخلة في الجنة. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اتأملي خلق الله وتمعني في السماء وفي الجو الجميل، وانتي هتبقي احلى واجمل والذ ست رايقة في الدنيا كلها.